Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerk it like Miley. Don't pop it like Miley. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم في جديد ل Clash of Clans في قناتي، قناة نور الدين. طبعا اليوم عندنا هو القرعة، ال giveaway، الفائز بال giveaway. قبل كل شيء طبعا باركونا خالي الملك level 5، بقاله ساعة واجربه. ما ادري اذا طولت بالفيديو هواي فد ساعة يجوز جربه وياكم، بس ما اعتقد. الفيديو هو اقصى شيء يمكن له 20 دقيقة راح اطول بهذا الفيديو، لان زائدا سلسلة دعم القناة. نروح اذا انا وياكم للقرعة ونشوف منو الفاز. يلا خلينا نبدي. وهاي هي القرعة يا شباب. طبعا قدامكم هذني القصاصات، راح اخليهن بهاي شو يسموها، الصندوق. طبعا هذا كل القصاصات، اشكر كل من شارك بيها. المهم نغلقها هسه ونخذها. يلا خذ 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 خذ. يلا ازيد ازيد ازيد. نعم، والان راح نفتح ونشوف منو الفائز. طبعا بشكل عشوائي هم نخربطها هاي. يلا خربط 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 خربط. وهسه نختار وحدة. طبعا انا مغمض عيني هناك كنت، فاذا نفتح الوحدة ونشوف منو راح يفوز. هاي هي الورقة اللي فازت من بين كل ذولي. طبعا انا شوية مريض ترى، سامحوني. اذا نشوف منو الفاز. هو علي حازم صاحب تعليق. هذا هو يا شباب، علي حازم صاحب تعليق خطي آسي ادعم قناتي. علي حازم، انا رايد منك شغلتين اللي هسه راح تظهر قدامك، يا اما رقمك او يا اما فيسك. ارجوك تواصل وياي بهذه الكومنتات، بهذا التعليق مال هذا الفيديو. يعني اذا ما تواصلت وياي فيلغي اسمك من القرعة اساسا وتروح لغير واحد. دعموا قناتي يا شباب، موجود هو اكيد ما راح يكتب التعليقات، اكيد راح يبين. ننتقل الان الى فقرة سلسلة دعم القناة. عندي هي طبعا سلسلة دعم القناة شوي احكي عليها، هي من 10، من 5 إلى 10، يعني أقل شي 5 وأكثر شي 10، طبعا حسب الظروف. اليوم أنا يا إما راح أسوي لكم 7 قنوات أو 10. طبعا إن شاء الله بالمستقبل حتتطور وأكثر وأكثر، تصير أكثر 20، وهاي أكيد راح نتطور، وذلك كله بفضلكم انتم. طبعا شكرا على 278 مشترك. فبدون ما اطول عليكم يلا نبدي بسلسلة دعم القناة. عندنا اول قناة واللي هي، وعندنا اول قناة لليوم وهي قناة خالد Gamer او خالد Gamer. هاي القناة طبعا لعشاق ومحبي سلاسل Minecraft، او ايضا هو عنده سلسلة دعم القنوات، وعنده اسألني وشروحات، وعنده يعني اذا انت تحب الالعاب ضروري تحب هاي اللعبة. فاتمنى من عندكم تشيكون على هاي القناة، واتمنى تشتركون بقناته لان هو مبدع، والله الصراحة مبدع. نقدم تحياتنا له وننتقل مباشرة الى القناة الثانية. والقناة الثانية ويانا هي قناة مرتضى الكندي. مرتضى الكندي طبعا هذا شاب، يعني صح ينشر، يعني شوف هواية يطول بالنشر، بس هو الصراحة مبدع بقناته. بعد قيد الانشاء قناته، ان شاء الله راح يطور بيها، واتمنى تشتركون بقناته. طبعا هو عنده 12 subscribe. طبعا من الآن وفصاعدا القنوات اللي راح اختارها هي من 20 مشترك فما فوق، لان عم شوي نتطور، عم ذولي هم لهم صيت. الحلقة يعني جوز تلقون اقل من 20 مشترك، فاتمنى تشتركون وياهم. واذا انت لاقي نفسك طبعا نشوف القناة الثالثة واشرح لكم همات. نشوف القناة الثالثة يلا. والقناة الثالثة ويانا اليوم هي قناة فلسطين ابن القدس. طبعا هذا الشاب يقدم طبعا مايني يعني شوف اول شي يقدم Call of Duty Black Ops 3. هذا الشاب، اوه النت، اوه يا النت، بس خلي يروح النت وارجع لكم هسه. ورجعت لكم يا شباب. هذا الشخص طبعا يقدم Black Ops 3، Call of Duty، وكذلك Minecraft، فاتمنى تشتركون بقناته لان هذا ايضا جاي يبدع. مثل ما تلاحظون 18 subscriber. اتمنى. انه تزيدون من مشتركين. وننتقل مباشرة الى القناة الرابعة، والقناة الرابعة ويانا هي قناة سجاد مناف. طبعا هذا الشخص يقدم ماينكرافت، او عفوا، هذا الشخص يقدم ماينكرافت وكذلك احتفالات بعض من الدول ولعبة الجني، فأتمنى تشتركون بقناته، هذا الشخص مبدع. وننتقل للقناة الخامسة، والقناة الخامسة ويانا هي قناة منوعات اندرويد. هذا الشخص لكل محبي ايضا ماينكرافت وكذلك ايضا لشروحات الاندرويد، هذا يفيدكم. هذا الشخص طبعا يقدم ماينكرافت، هو اسمه منوعات اندرويد، يعني اي شيء عن اندرويد تلقاه بهاي القناة، فاتمنى من عندك تشترك بقناته لان هذا الشخص راح يفيدك. وننتقل للقناة السادسة ويانا، والقناة السادسة ويانا هي قناة عراقي كلاش. هذا الشخص ما زال بعده اول فيديو له، ما شاء الله 66 مشاهدة و17 subscriber، اتمنى تشتركون بقناته. وننتقل للقناة السابعة، والقناة السابعة ويانا يا شباب اليوم هي قناة احمد العراقي. هذا الشخص يقدم giveaway وكذلك يعني يقدم سلاسل دعم القنوات، ماينكرافت، كلاش اوف كلانس. يعني عفوا، هذا الشخص اذا تريد تشترك بقناته اكيد راح يقدم هواية giveaway، فتحب ال giveaway اشترك بقناته. وننتقل للقناة الثامنة، والقناة الثامنة ويانا لليوم هي قناة بلاك انجل. هذا الشخص يقدم بوم بيتش وكلاش اوف كلانس، وعنده ايضا تحديث الكريسماس، new update. يعني اللي يحب يكتشف هاي قناته فخليه يكتشفها براحته. اوه لا لا، ما شاء الله، intro عنده، يقدم انتروات، intro جديد الى القناة. يعني كلاش اوف كلانس هي اختصاص هذا الشخص، وايضا عنده ماينكرافت، فاتمنى تشتركون بقناته اذا ما مشتركين. وننتقل للقناة التاسعة، والقناة التاسعة ويانا هي قناة طبعا كان اسمها عراقي كشخة، غيرها الى نيرو 15. نيرو 15 هذا كان يقدم يعني كله على الكشخة، وهاي هو كشخة، انت كشخة وقناتك كشخة، واتمنى لك الموفقية، اتمنى تشتركون بقناتي. ننتقل للقناة الاخيرة ويانا، والقناة العاشرة هي قناة حسين كلاش تي في. طبعا اذا تلاحظون سياستي هي بالبداية اول قناة واخر قناة هي احلى قناتين، فاول قناة كانت قناة خالد جيمر، وهاي اخر قناة هي قناة حسين كلاش تي في. هذا اي شي تريده عن كلاش اوف كلانس موجود بقناة حسين. حسين طبعا انا اشجعه انه يستمر اكثر واكثر، لانه هو والله العظيم جاي يبدع يبدع، واتمنى تشتركون بقناته، عنده 319 مشترك ويقدم لكم اشياء. لهنا طبعا لهنا يا شباب وصلنا لنهاية الفيديو. طبعا تلقون رابط القنوات كلها بال description، حتى قناة علي حازم. واتمنى من عندك يا علي حازم تكتب لي بال comment رقمك او فيسك، اكثر شي رقمك انا اريد، فاتمنى تكتب لي اياهن. واتمنى من عندكم انه اذا ما لقيتوا الروابط بال description، على باكر، على ثاني يوم من رفع الفيديو يجوز اخليها. فلهنا يا شباب وصلنا لنهاية الفيديو، فاللي يريد بعد دعم القناة، اللي يريد دعم القناة يكتب لي بال comment، بس اتمنى يكون من 20 مشترك فما فوق. طبعا راح تلغي سلسلة ال giveaway الى ان نوصل 1000 مشترك، لكن سلسلة دعم القناة راح تبقى، كل فترة وفترة انزل سلسلة دعم القناة. فاتمنى تكتب لي بالكومنتات قناتك، يعني ادعم قناتي وانا ادعمك اياها، بس اتمنى يكون مشتركين اللي عندك من 20 فما فوق. ولهنا وصلنا لنهاية الفيديو، فلا تنسانا بال like، اشتراك، ومع الف الف سلامة.